الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن الذين آمنوا وكانوا يتقون ألا الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. الله أكبر. لا لا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله.
ذلك هو الفوز العظيم ذلك